السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. استهداف السفينة البريطانية ما كانش صدفة ولا رد فعل ولا استعراض للقوة من الحوثيين زي ما الإعلام الغربي بيحاول إنه يظهر الصورة كده. دي كانت رسالة محسوبة بالسنتيمتر. السفينة بريطانية، التوقيت بعد التهدئة، المكان واحد من أخطر الممرات البحرية في العالم، والإعلان الرسمي من صنعاء كان واضح مباشر ومتعمد. أنصار الله قالوا للعالم احنا مش بنحارب عشان نفاوض، احنا بنفرض واقع جديد على المنطقة، ومش المنطقة فقط، لا، على العالم بالكامل. الضربة دي بتأكد ان البحر الأحمر مش راجع آمن، ان بريطانيا خرجت من دور المراقب لدور الهدف، وان اي دولة مشاركة او داعمة للعدوان هتتحاسب. وهنا لازم نفهم ليه بريطانيا وليه حاليا تحديدا. مشهد اليمن حاليا مش مجرد حرب، طبعا اليمن بقى مسرح تصفية حسابات دولية، واللي كان فاكر ان اللعبة خلصت بتهدئة البحر الأحمر يبقى ما شافش الضربة اللي جات في قلب الأسطول البريطاني، ولا فهم ان انصار الله دخلوا مرحلة جديدة، مرحلة فرض الإرادة مش الرد وفقط. احنا امام لحظة فاصلة. الإمارات نفسها بتسحب البساط من تحت أقدام المملكة العربية السعودية، أمريكا بتاكل الضرب من بعيد، بريطانيا بتتلدغ في البحر، واليمن هو اللي بيرجع كلاعب أساسي في الساحة، مش لاعب مهمش كما من عقود سابقة. بريطانيا طبعا حاولت تظهر طول الوقت إنها شريك استخباراتي مش طرف مباشر، لكن صنعاء كانت شايفة الصورة بشكل كامل، من قواعد، من معلومات، من دعم لوجستي، من تنسيق مع واشنطن وتل أبيب. فأنصار الله فهموا إن بريطانيا بتشتغل بعقل الإمبراطورية القديمة لكن بوجه جديد. فالضربة كانت رسالة. اللي كان زمان مش هيعدي حاليا هيبقى ليه وقفة وصريحة جدا، وده خلى لندن تدخل في حالة ارتباك شديد من تصريحات متناقضة ومخاوف حقيقية من توسع بنك الأهداف. طبعا الإعلان الحوثي أخطر من الضربة نفسها. الخطير مش في إن السفينة انضربت، السفينة وبريطانية طبعا. الخطير إن صنعاء أعلنت العملية بثقة كاملة، مفيش تراجع، مفيش مواربة، مفيش لغة دبلوماسية. ده إعلان سيادي من دولة موجودة المفروض تحت الحصار. وده معناه إن الحوثيين مش خايفين من أي تصعيد، وجاهزين لمواجهة أعتى جيوش العالم. احنا بنتكلم عن الجيش البريطاني ومن قبله الجيش الأمريكي، مش قلقانين من أي رد فعل، شايفين نفسهم قادرين على الاستمرار. وده طبعا ينسف أي كلام عن أنهم تعبوا أو عايزين مخرج من الحالة اللي أصبحوا فيها. طبعا واشنطن في ورطة كبرى، والعدو بقى جوه البيت. هنا يعني نروح للجزء الأخطر اللي الإعلام العربي بيتجاهله أو بيحاول يداريه ويخبيه. الزلزال اللي حصل جوه الولايات المتحدة الأمريكية نفسها. مرشح أمريكي معروف طبعا بعدائه الصريح للإسلام، الراجل حط المصحف على فم خنزير في فيديو مستفز جدا، طلع فجأة يطلب حماية عاجلة من وزارة الأمن الداخلي الأمريكية. الأسباب بيتكلم وبيقول إن أنصار الله أصدروا فتوى باغتياله. الراجل بدأ ينقل عيلته، يغير أماكن سكنه، يتكلم عن تهديدات غير مسبوقة. سواء الفتوى حقيقية أو لأ، فالنتيجة واحدة، الحوثي بقى حاضر في العقل الأمريكي، بقى تهديد داخلي مش بس خارجي، بقى شماعة رعب في السياسة الأمريكية. وده إنجاز نفسي وإعلامي ضخم جدا إنه يحصل في الداخل الأمريكي. لو رجعنا خطوة للخلف للإمارات تحديدا أو للجنوب، الخنجر اللي بيتغرز في ظهر المملكة العربية السعودية. الإمارات مش بس بتتحرك، دي بتنفذ مشروع كامل: تفكيك الحكومة، شراء ولاءات، إسقاط عدن سياسيا، تمكين المجلس الانتقالي، إعلان وزراء ونواب انشقاقهم والانضمام للمجلس الانتقالي. ده طبعا مش خلاف سياسي، ده انقلاب وزاري كامل. إلغاء وكالة سبأ، ده مش إجراء إداري، ده إعلان نهاية الدولة اليمنية في الجنوب. الرياض حاليا في موقف صعب جدا. بن سلمان، المملكة العربية السعودية، شمالا صنعاء صلبة ومتماسكة، جنوبا الإمارات بتسرق الأرض، شرقا المهرة بتسخن، دوليا أمريكا بتراجع حساباتها.
علشان كده السعودية بدأت تتحرك عسكريا، تجنيد، توسيع قوات درع الوطن، محاولة اللحاق باللي فاتها. لكن السؤال فات الأوان. صراع الرياض وأبو ظبي أخطر من أي حرب. أصوات سعودية بقت بتقولها صريحة، المجلس الانتقالي أخطر من الحوثي. السبب طبعا أو لأن الحوثي عدو واضح، ليه جبهة، ليه منطق قتال، لكن الانتقالي شريك مزيف، خنجر في ظهر المملكة، مشروع تقسيم كبير. وده اللي خلى صحف إقليمية تحذر اللي بيحصل في شرق اليمن أخطر مرحلة في الصراع بالكامل. طبعا التقارير الروسية نقلا عن وكالة سبوتنيك الروسية كشفت ان اللي بيحصل مش يمني فقط، ده مشروع اقليمي من تل ابيب والامارات. المجلس الانتقالي سقطرى الهدف عمل قاعدة استخبارات، تأمين الملاحة، ملاحة الكيان، السيطرة على باب المندب، خنق أي نفوذ مقاوم، يعني ببساطة تفكيك اليمن علشان أمن الكيان رقم 1. طبعا ليه أنصار الله هم العقدة في المكان؟ لأنهم الوحيدين اللي بيقولوا لأ، مفيش تقسيم، مفيش تطبيع، مفيش وصاية، مفيش أمريكان، مفيش بريطانيين، مفيش إماراتيين، ولا حتى سعوديين. علشان كده بيتحاربوا، بيتشيطنوا، بيتحصروا، وبيتعمل جنبهم شوكة بيدعمها سواء الإمارات أو تل أبيب. مكملين معاكم، لسه معانا أخبار نارية وخطيرة، لكن قبل ما نكمل دعم الفيديو باللايك والاشتراك، وشاركنا بالتعليق أسفل الفيديو، شير الفيديو في كل مواقع التواصل الاجتماعي، وانت بتكمل معانا التفاصيل النارية في باقي الفيديو. حرب على الأبواب ومفاجآت بتنفجر ورا بعضها في الشرق الأوسط. في لحظة كل أجهزة المخابرات في المنطقة كانت فاكرة إن الوضع هيفضل ثابت كام يوم، جت صنعاء وقلبت الطاولة كلها. بيان ناري، لهجة غير مسبوقة، رسالة صريحة للمملكة العربية السعودية: احنا صبرنا خلص وده آخر انذار. المشهد كان مرعب جدا، مش بس لأن اللهجة تصعيدية، لكن لأن ردود الأفعال حوالين المنطقة كلها اتغيرت في دقائق قليلة. حتى الأمم المتحدة اتحركت بجنون، اتصالات من نيويورك والرياض وأبو ظبي والقاهرة، كأن العالم بيحاول يمنع حرب وشيكة. في نفس التوقيت غارة إسرائيلية ضربت مجموعة من مقاتلين عند نفق في مدينة رفح، غارة واحدة لكنها كانت كفيلة إنها تطير أي أمل في استمرار الهدنة. والسؤال بدأ ينتشر: هل الكيان قرر ينهي الاتفاق ولا في عمليات تحت الطاولة كانت بتترتب من بدري؟ أمريكا كانت في الصورة طبعا، صفقة جديدة بين واشنطن وأنقرة لإنقاذ عناصر الحركة العالقين تحت الأرض. في نفس الدقيقة تقريبا أخبار بتأكد أن الولايات المتحدة بتجهز فعلا لإنشاء قاعدة عسكرية جديدة على مقربة من القطاع. يعني ببساطة المشهد حاليا داخل على فصل أخطر بكتير. وانت طبعا فاكر ان ده آخر المفاجآت. لا، ترامب دخل على الخط وقال للرئيس العبري اعفوا عن نتنياهو، والرد جه صادم قاطع، ما فيهوش مجاملة، ما فيش أي عفو. الرفض ده فجر أزمة سياسية داخل الكيان نفسه، بالتزامن مع تسريب خطير بيكشف عن مخطط عبري على الحدود المصرية. ومصادر في تل أبيب بتحذر من كارثة جاية في اتجاه مصر. وسط كل ده إيران طلعت تعلن عن دخول مسيرات شبحية جديدة الخدمة. مع كل إعلان طبعا إيراني كان الرد الأمريكي جاهز. البرنامج الباليستي والنووي الإيراني هيتوقف غصب عنه. خارجية حكومة صنعاء، الحوثيين طلعوا بيان هو الأشد من سنين، دعوة للسعودية للتعاطي الإيجابي مع مبادرات السلام، وتحذير شبه عسكري وإعلان رسمي: مش هنفضل ساكتين على الحصار والمعاناة الإنسانية. لكن المفاجأة الأكبر كانت الإعلان عن ضبط شبكة تجسس عالية المستوى تابعة لغرفة عمليات سعودية أمريكية بالاشتراك مع الكيان ومقرها الرياض. الأخطر الاعترافات اللي اكتشفوا فيها تمويل سعودي مباشر، تدريب أمريكي، وإشراف للكيان. ده مش كشف عادي طبعا، ده إعلان مواجهة مباشرة. المبعوث الأممي طار على أبو ظبي في زيارة مفاجئة وتقابل مع أنور قرقاش
اللي اتكلم كده بالنص: احنا بندعم جهود الامم المتحدة، بس النشطاء اليمنيين عندهم رأي تاني، بيتكلموا ان الامارات لسه موجودة بقوتها في جزر يمنية ولسه بتبني قواعد جديدة بتخدم الكيان في البحر العربي. الكلام ده طبعا بالنسبة لصنعاء يعتبر تهديد وجودي، مش مجرد خلاف سياسي. من أول ما رجلك تدوس في شوارع صنعاء اليومين دول هتحس إن في حاجة غلط بتحصل. المدينة نايمة بعين وفتح عين، وكل زاوية فيها بتقول إن في حدث كبير بينطبخ ومحدش عارف هينفجر إمتى. حواجز أمنية اتزرعت فجأة، نقاط تفتيش متقاربة جدا لدرجة إنك تمشي 200 متر تلاقي كمين جديد. موظفين حكوميين اتوقفوا وتحقق معاهم ضباط بيجري عليهم استدعاءات مفاجئة. وشعور غريب ان العاصمة مش مستنية هجوم خارجي، لا ده في حد بيتوقع ان الضربة هتكون من جوه في قلب المدينة نفسها. المشهد هنا مش طبيعي تماما، وكله جاي بعد سلسلة اجتماعات مغلقة لقيادة صنعاء مع أجهزة أمنية مختلفة، واجتماعات مطولة بين الحوثيين وقيادات قبلية من أطراف صنعاء والحديدة وعمران. كل ده بيقول رسالة واحدة: في سر كبير جوه البيت ومحدش عايز يقوله. في وسط الجو المكهرب دوت خرج بيان بيعتبر الأخطر من شهور. وزارة الخارجية التابعة لحكومة صنعاء تطلع وتتكلم للسعودية بشكل مباشر: ده الإنذار الأخير وملف السلام مش هيفضل مفتوح للأبد. تصريح بالشكل ده مش مجرد كلام، ده تهديد سياسي وعسكري ورسالة للمنطقة كلها إن الفترة القادمة مش هتكون لعب. وساعة ما البيان ده اتذاع الأمم المتحدة نفسها بدأت تتحرك بسرعة، ومبعوثها شد الرحال على أبو ظبي في زيارة طارئة علشان يناقش مع أنور قرقاش مصير السلام قبل ما يتحول لحرب كاملة. لكن الغريب نشطاء يمنيين طلعوا على السوشيال ميديا وبيتكلموا إن الإمارات بتساند السلام بالكلام، بس على الأرض لسه بتوسع قواعدها وبتبني مواقع جديدة تخدم الكيان في البحر العربي. يعني باختصار السلام بيتكلم والسلاح بيتحرك. وسط الاحتقان ده كله وزارة داخلية صنعاء أعلنت ضبط شبكة تجسس كاملة تابعة لغرفة عمليات سعودية أمريكية مقرها الرياض. الصدمة مش في القبض عليهم، الصدمة كانت في الاعترافات نفسها. الاعترافات بتقول حسب مصادر صنعاء طبعا إن في تدريب وتمويل مباشر من ضباط سعوديين، وإن الشبكة كانت بتشتغل على جمع المعلومات البالغة الحساسية داخل العاصمة اليمنية. الكلام ده عمل دوشة كبيرة وخلى كتير يسأل: هل السعودية كانت بتجهز لعملية داخل صنعاء؟ وهل ده سبب الاستنفار الأمني اللي في المدينة؟ لحد النهاردة ما فيش رد رسمي من الرياض. طبعا العالم كله يعلم دلوقتي جيدا ان الملف الأخطر حاليا هو البحر الأحمر. أمريكا طلعت بيان تحذيري من خطر كبير على الملاحة. السعودية شايفة ان الحوثيين شايلين الورقة دي في ايديهم ومستعدين يفتحوها في اي لحظة، خصوصا لو مفاوضات السلام وصلت للحائط المسدود. والاخطر التقارير الاستخباراتية اللي بتتكلم ان الحوثيين جهزوا قدرات بحرية جديدة ممكن تغير قواعد اللعبة لو الصراع انفجر. يعني اي اشارة صغيرة ممكن تعمل انفجار اقليمي كامل. في اللحظة اللي كانت فيها الكاميرات مركزة على اوكرانيا وتهديدات بوتين بالرد الساحق، كانت النار بتولع في الجنوب العربي على حدود السعودية واليمن. صنعاء بقت بتغلي والحدود بتصرخ. خبر عاجل بيكسر الهدوء المعتاد: اغتيال ضابطين سعوديين في منطقة شرورة التابعة لنجران قريب جدا من الحدود اليمنية. والبيان الرسمي ولا كلمة، صمت غريب، كأن المملكة العربية السعودية مش عايزة تقول إن في حاجة حصلت، أو يمكن مستنية تشوف حجم اللي جاي. وسائل الإعلام بتبدأ تربط الأحداث: اشتباك محدود ولا كمين متعمد. المصادر بتتكلم ان الضباط انضربوا في عملية نوعية نفذتها عناصر تابعة لصنعاء، لكن المرة دي مش زي كل مرة، دي أول مرة يحصل فيها احتكاك مباشر من النوع ده بعد شهور من التهدئة الهشة. واللي أغرب من كده توقيت الضربة في نفس الوقت اللي بدأ فيه الإعلام العبري يتكلم عن خطة أمريكية مع المحتلين لدفع الخليج نحو تصعيد جديد ضد الحوثيين. كأن المشهد كله معمول على مقاس تفجير جديد في الإقليم.
صنعاء ما اكتفتش بهذا الكمين. المخابرات التابعة لأنصار الله أعلنت أنها أحبطت محاولة تهريب قطعتين أثريتين حساستين جدا كانت خارجة من اليمن على طيارة تابعة للأمم المتحدة رايحة دولة جيبوتي. المفاجأة اللي كان بيحاول يهرب القطع دي مسؤول أممي. الخبر طبعا نزل كالصاعقة لأن المعنى واضح في عيون بتتجسس من جوه المؤسسات الدولية نفسها، والحوثيين قرروا يفضحوا اللعبة. في نفس التوقيت مجلة أمريكية متخصصة في الشأن البحري كشفت حاجة أخطر من الخطورة. الإمارات حاليا بتبني مطارات وقواعد جوية في جزر يمنية على البحر الأحمر وخليج عدن، ومش عشان السياحة ولا التنمية لكن لمواجهة التهديد البحري الحوثي. المجلة بتتكلم كمان إن القواعد دي بتتبع تل أبيب بشكل غير مباشر، وإن الدعم بيجي من قاعدة عصب في إريتريا أو من مطار المخا اليمني. بمعنى تاني اليمن بقت ساحة صراع مفتوح بين أطراف كتير، لكن المعركة اللي جاية مش يمنية فقط، دي معركة عن كل البحر الأحمر. المشهد حاليا بيكبر. تقارير بتتكلم ان الرياض وابو ظبي بيستعدوا لحملة عسكرية موسعة ضد صنعاء بالوكالة عن تل ابيب وبدعم امريكي. يعني العبارة دي بالذات قلبت الدنيا، لان معناها ان المعركة ممكن تتحول من حدود اقليمية الى حرب اقليمية كاملة. لكن الغريب ان الصدام ده جاي في وقت الكيان نفسه داخل في ازمات داخلية خانقة. في تل أبيب الإعلام بيكشف عن محاولة انقلاب عسكرية على نتنياهو. في نفس اللحظة بيطلع وزير المالية العبري سموتريتش بيهاجم المملكة العربية السعودية بشكل مهين، وبيقول لو عرضتوا علينا التطبيع مقابل دولة إقامة دولة فلسطينية نقول لكم لا، خليكم راكبين الجمال في صحراكم. تصريح عنصري بكل معنى الكلمة، وبيكشف حجم الغرور عندهم في التعامل مع العرب حتى وهم بيطلبوا التطبيع. رد المملكة العربية السعودية طبعا ما كانش بالكلام ولا بالبيانات، الصمت السعودي هو نفسه الرسالة. لكن الصحف بدأت تتكلم عن إعادة تموضع في الجنوب وتحركات عسكرية غير معلنة، وفي الكواليس الحديث إن المملكة بتنسق مع الإمارات علشان تضرب الحوثيين ضربة قاسمة. لكن السؤال، هل الحرب دي فعلا هتكون لحماية الأمن القومي السعودي ولا لخدمة أجندة تل أبيب وواشنطن أساسا؟ تحليلات استخباراتية بتقول إن الحوثيين حسوا بالخطر ده من بدري، وده اللي خلاهم يسخنوا الجبهة قبل ما تنفتح الحرب بشكل رسمي كنوع من الردع المسبق أو الإنذار الناري. لو بصينا على التفاصيل اللي بتتكشف هنلاقي ان اليمن بقت المعمل اللي بيتجرب في كل حاجة، الدرونات الإيرانية، الصواريخ الأمريكية، دفاعات الكيان، حتى أنظمة الرصد الإماراتية، وكل ده بيحصل في نفس المربع الجغرافي الصغير اللي اسمه البحر الأحمر، النقطة اللي بتخاف منها كل عواصم العالم. من زاوية تانية، القواعد الإماراتية في جزر اليمن بتدي الكيان عين مباشرة على الممرات الملاحية من باب المندب لحد قناة السويس، وده اللي خلى القاهرة تدخل على الخط بصمتها الثقيل بعد ما أعلنت تل أبيب خفض صادرات الغاز لمصر في خطوة استفزازية جدا. مصادر مصرية طبعا اتكلمت أن الرد المصري مش هيكون على الورق، وأن القاهرة بترتب إعادة تموضع في البحر الأحمر تحسبا لأي عبث عبري قريب من حدودها الجنوبية. في الخلفية طبعا فلاديمير بوتين بيعلنها صريحة أن أي استهداف للأراضي الروسية بصواريخ توماهوك هيكون الرد عليه موجع وساحق، وبريطانيا وألمانيا بيجهزوا لأول خطوة عسكرية ضد موسكو. يعني العالم كله بيغلي، واليمن بقت الشرارة اللي ممكن تولع الإقليم كله لو حصل غلطة واحدة. في اللحظة دي بيظهر ترامب من تاني بيصرح ان السعودية هتنضم للتطبيع قبل نهاية العام. والسؤال اللي بيتردد، هل التصريحات دي مجرد ضغط سياسي ولا اعلان غير مباشر ان الحرب اللي على حدود اليمن هي الثمن اللي لازم يدفع مقابل التطبيع؟ في النقطة دي تحديدا حابين تشاركونا في التعليق أسفل الفيديو. هل تعتقد أن كلمات دونالد ترامب أو تصريحه بأن السعودية تنضم لقطار التطبيع قبل نهاية العام حقيقي أو صح أم خطأ؟ اكتب نعم أم لا في التعليق أسفل الفيديو.